علاش؟ فما تسحق حاجة بوجمعه، قول لي تسحق حاجة، حاب نعاونك في حاجة. انا عاونيني، يعطيني غير ال numéro تاعك برك. لا ما يصيرش، قول لي قدام العباد، والله كان عندك مشكلة، كان عندك اي حاجة نعاونك خويا بابا الغالي. المشكلة في قلبي. تمل على قلبك، تحق طبيب قلب، عندي طبيب قلب باهي. ها انت هي. عندنا طبيب قلب في تونس باهي والله. يا ودي عطيني numéro ك نبره. لا بوجمعه بابا. يا ودي علاه؟ عندها مولاها ولا كي شفتيها تقرعي المولاها يجي. اعطيني هاي هاي يجي نلعبوا جولة يجي. هاي كمسوني مرتجوني بوقا خالتي، كمسوني مرتجوني وشينو وشينو. تكبيس مع بعضنا جماعة، تكبيس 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 تكبيس. انا ضحى هذه اجمع جيش العطاء، راني نقول لكم ما تخلوهاش تغلبني. اغلبوه جايز، كلوا تكبيس، يلا تكبيسنا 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 مع بعضنا نبني توب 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 توب، يلا go go go. ما دامها في التكوك ما تخلوهاش تغلبني، هذه عيب. هذه ضحى ما تخلوهاش تغلبني. كمسوا مرتاجي وشين، كمسوا مرتاجي وشين، كبسوا وروحوا كتبوا الروز، يقولوا لها بوجمعه وجاي، قولوا لها قارعيني نفوت l'armée ونجي ضروك. كمسوا مرتاجو خوتي، وين راك جيش العطاء؟ وين راكم احبابي؟ وين راكم اصحابي؟ ها الحنونه سهيل فلوسة سفيان، شكرا لكم خوتي. خليل بارك الله فيكم، يعطيكم الخير والعافية. لؤي بارك الله فيكم اصحاب القلوب. الفارو صاحبي شكرا لك. الحارث معترم زاد شكرا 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 شكرا. هاو جاي ندوب الخوت، جاي ندوب ما تخلوش جايز. 10000 نقطة، 10000 نقطة جماعة. شكرا شكرا خوتي، ندوب ما تخلوش يروح. اخوتي ندوب ما تخلوش يروح. اخوتي ندوب ما تخلوش يروح. ندوب ما تخلوش يروح لي خوتي. ندوب ما تخلوش يروح. ما تخلوش يروح. شينو كمسوا خوتي. 10000 10000 مع بعضنا، 10000 جايز. اجي بنقول لك الفضل زينة. كفو يا الفارو كفو. جايز جايز جايز. ابو جمعه. بعدين انا نحتاجك عن جد والله، عندي كلام نقوله لك. باهي قول لي. نبعثه لك في المريفي مش هنا. لا لا لا، تقول لي كان تحب تنصحني عادي، انصحني قدام الناس عادي بو جمعه. لا ما ين... لا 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 لا. قول لي. انت رحبي قال كلام الفارو شكرا. انا راني عارف شو راح نقول لك يعني، وكلامي راح تقبليه 100%، 1000%. باهي. انا ماني من الناس اللي تخسر ولا ما تقري ولا شيء، عندي كلام راح نقوله لك وانا عارف راح تقبليه وتقولي لي ما كاش مشكل بوجمعه. انا راني عارف، انا متاكد. باهي ان شاء الله خير. لا خير خير يا ودي، كاع مخك ما تخليش يروح جهة واحدة اخرى. يعني كلام تاع خير. okay guys، تكبيس مع بعضنا، تكبيسنا تكبيس guys، تكبيس تكبيس، ما نخسروش الجولة. score سهلة. قفاز الثواني الاخيرة، قفاز الثواني الاخيرة ونشرب بالقلب الفوق. كمسوني مرتاجوني. مرتاج مرتاج guys، مرتاج. كمسوني خاوتي ومرتاجوني، ما تخلوش هذه ضحى تغلبني يا خاوتي. كمسوني ومرتاجوني، كمسوني ومرتاجوني، كمسوني وشينوني ومرتاجوني. الله يحفظكم الله ينوركم. ما تخلوش هذه الضحى تغلبني، ما تخلوهاش تغلبني. هذه ضحى هي بالذات بالصيفات ما تخلوهاش تغلبني. جمعة. نعطيك cadeau. شو تعطيني؟ الورد يمد الورد. يا خيي. حاجي انا، حاجي انا. هيا guys، هيا سهلة، راهو سهل ال score، سهل ال score، سهل. ما سهل والو، بو جمعه صعيب عليك وجيش العطاء واعر عليك، اما كلا تكسري راسك. شكرا لك. الله. علاش مسميه جيش العطاء؟ جيش العطاء لانه معطاء، يعني يوقف معايا في السراء وفي الضراء. الله. فهمتي؟ وقت اللي نكونوا نبسطوا رانا نبسطوا، ووقت اللي نكونوا نديروا الخير. ولا نلقى واحد مغبون ونوقفوا معاه ثاني يوقف معاه. انا علاه سميتو جيش العطاء، نلقاوه في السراء وفي الضراء. قليل اللي يفهم جيش العطاء هذا مكانته وش هي. والله ما حليت بصراحة جيشك، والله ديما أنا كتبت باسم مسكر يجيب هدايا. اسمعي، باه سميتو جيش العطاء حتى درستها وسهرت الليالي وشعلت الشمعة وطفيت ال compteur تاع الضوء باه جبت له هذا اسم العطاء. والله ما عطاء، اما لازم ما يعطيش كل شيء راه. سمعت يا مالا انتم كحسوا غير واحد وتسموا في الجيش تاعكم. احنا ندرس القضية قبل ما نعطي اسم، يعني ندرس. الفارو شكرا، شكرا يا الفارو، شكرا. والله سهلة الجولة يا جماعة، ولا ال score سهل كثير. ها هو ريمي، ها هو شفتوا الرجالة حضرت البنات. البنات كيفاش يبداو. الله يحفظك والله ينورك. نبلبزوا. ربي يحفظك. نبداو راقدين هكا نتغشش هنا. سكورات سهلة وحنا راقدين. انت فاني زينة وتستاهلي الزين. والله حتى انت تستاهل يا ابو جمعه يا غالي. والله تستاهلي كل خير. جولتين ابو جمعه، جولتين. جولتيني والله ما خسارة فيك. قولوا الروزي تسناني، يا انا خيكم قولوا لها تسناني، انا خيكم قولوا لها تقير علي. شكون روزي هذه؟ شكون؟ فوت l'armée ونولي. شكون روزي؟ هذه بصراحة انا كنت باغيك انتيا، ومن بعد انتيا كيما قبلتيليش انا باغي ندومانديها هي. ان شاء الله مبروك عليك، شيش ما تدعنيش في عرسك. ان شاء الله. انا دبر راسك، انا صارحتك باللي كاين، فما تقوليش الجمعة تاعك. الجمعة يا غالي نفرح لك، نجي ونلبس العربي ونشتح الخويا ونفرح لك ونذبح لك عجل. لا انا جايبها وجاي لتونس، احنا نفوتونا في تونس شهر البصل هناك. شهر البصل، شهر البصل عليا انا، نستدعى خويا لهني نحطك في عينيا، والله نحطك في عينيا. ان شاء الله بربي شهر البصل نفوتوه هناك عندك. يجي زورنا ابو جمعه قبل ما تعرس، قبل ما يجي زورنا. والله راني جاي، لكن ما نقولكش la date بالضبط، راني جاي. والله كاين 3 دول عربية ابو جمعه راح يزورها باذن الله. شنو هما؟ راني قلت لك number 1 تونس، number 1 تونس. هاي والثانية؟ الثاني العمارات. العمارات؟ ايه في دبي. دبي الامارات. هاي. والثالثة؟ والثالثة نخليها في الخفاء. نعرف لوين ماشي لدبي. ما هي الحكاية كلها 4: جزيريه، تونسية، اماراتيه. ان شاء الله فيها خير. ان شاء الله. 62 ورده البحرين، 62 ورده جايز، 62 ورده. ان شاء الله فيها خير. تمناي لي الخير والله، وانا نتمنى لك الخير. والله نتمنى الخير لك الناس الكل. انا راه ان شاء الله ربي يحفظك. والله شوفي انت انسان وين تحكمي عليه، يعني من تصرفاته، من كلامه، من طبيعته تحكم على انسان، مش من اللي جالس تتابعه يعني. لكن كيف تحكم على انسان كي يكون يحكي في امر جاد ثم تحكم على انسان، لكن كي يكون يضحك ويلعب ما تقدرش تحكم عليه، يعني مش هذيك هي العقلية تاعو. انت والله انسانه تستاهلي كل خير، انسانه منورة ما شاء الله عليك، شابه جاية للدنيا، 1000 واحد يتمناك. عايشك يا ماشي انا، ماشي انا خاطي 1000. انت خاطي 1000 انت والله. Guys triple triple triple. ايجي thank you guys، triple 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 triple. شكرا يا ريمي، شكرا والله. كوفو يا اسامة اخويا، كوفو كوفو. جماعة راكم تقولوا لي بارك لها بارك لها، واش عندك باه نبارك لك؟ والله ماني عارف انا فيش باش تبارك لي. هم يقولوا لي بارك لها بارك لها، والله ما اعرف. والله ما عملت شيء يا اخوي. يعني ماكش راح تتزوجي ولا مخطوع حتتخطبي ولا؟ لا لا. انا ماني عارف، انا قالوا لي بارك لها، هو سقسيتك قلت لي ما كان والو. ما كان والو، انا ما كان والو، اما يعني وقت اللي انا تخطبت ونهبط معناتها وننزل فيديو نقول انا انا اول واحد راح يبارك لك. والله. أول واحد. الله يخليك يا ابو جامع. والله اول واحد راح يبارك. الله يخليك والله، شكرا. ونفرح لك من كل اعماق قلبي يعني. مهدي شكرا يا مهدي، شكرا شكرا يا مهدي، والف شكر لك، بارك الله فيك. سهلا نجحفلو توا، سهلا نجحفلو. ما عندها ما تجحفل هذه، ما عندها ما تحجفل، ما عندها ما تحجفل. قولوا لها تسناني، قولوا لها بعدوا لي ال score عليها خاوتي، قولوا بعدوا لي ال score عليها، بعدوا لي ال score عليها خاوتي، بعدوا لي ال score عليها، بعدوا لي ال score عليها الا كنتو خاوتي، بعدوا لي ال score عليها، ما تخلوهاش قريبه ليا با ما تحجبنيش، با ما تحجبنيش، بعدوا لي ال score عليها. اضربوا اخاوتي، اضربوا، اضربوا اخاوتي، اضربوا، اضربوا. هاي guys، snipe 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 snipe، مش قفازات. اضربوا اخاوتي، اضربوا اضربوا اضربوا، كمسوا مرتاجو. guys snipe snipe snipe، كمسوا مرتاجو خاوتي، هي تدي لي الوذنات، كمسوا هي تديهم لي، كمسوا ولا ما تخلي لي وذن، كمسوا الله يحفظكم، الله ينوركم، الله يعطيكم العافية. مرتاجو كمسوا شينو. كينج انوار اوف ريال، شكرا ليك. اوي اي ليزا جام، مرحبا، رحبوا خاوتي، رحبوا رحبوا. مهدي مهدي شكرا ليك. سليم بارك الله فيكم خاوتي، يعطيكم الخير والعافية، شكرا والف شكر لكم. ضحى جمعة غالي، نشكرك يا الغالية، وربي يحفظك يا العزيزة، يعطيك الخير والعافية. لكن راني نبعث لك، ردي عليا. OK من عيوني. هيا شكرا لك، ربي يخليك.